مرحبا. لو انت مهتم بالتكنولوجيا، بتحب الالكترونيات وبتحب تبرمج وتشتغل بايدك، يبقى قسم الميكاترونكس هو المكان الصحي ليك. ايه هي الميكاترونكس؟ الميكاترونكس ببساطة هي دمج بين 4 تخصصات: ميكانيكا، الكترونيات، تحكم، برمجة. يعني المهندس او الفني في المجال ده بيشتغل على تصميم وتصنيع انظمة ذكية زي الروبوتات، خطوط الانتاج الاوتوماتيكي، السيارات الكهربائية والطائرات بدون طيار. طيب مين هو مهندس الميكاترونكس؟ هو خريج كلية هندسة، درس المواد التخصصية بعمق وبيقدر يصمم وينفذ ويطور أنظمة من الصفر. بيتخرج بلقب مهندس ميكاترونكس وبيقدر يشتغل في المصانع الذكية، شركات الأتمتة الصناعية، التصميم وبرمجة الروبوتات والبحث العلمي أو التدريس الأكاديمي. أما تكنولوجي الميكاترونكس ده خريج كليات أو معاهد تكنولوجية، دراسته تطبيقية أكثر وبيعتمد على الشغل العملي وبيكون متخصص في تشغيل وصيانة الأنظمة الموجودة فعلا. بيتخرج بلقب أخصائي أو تقني ميكاترونكس وبيشتغل في صيانة خطوط الإنتاج، تركيب الأنظمة الأوتوماتيكية، تنفيذ مشاريع التحكم والبرمجة. بيكون عنصر مهم جدا في فرق العمل بالمصانع. يعني الفرق بين المهندس والتكنولوجي: المهندس بيصمم ويخطط وينفذ مشاريع من البداية للنهاية، التكنولوجي بينفذ ويشغل ويصين الأنظمة دي باحتراف. الاثنين بيكملوا بعض، وزي ما بنقول المهندس يرسم الخطة والتكنولوجي يحولها لحقيقة. أمثلة على الكليات والمعاهد: المهندس خريج كلية هندسة زي هندسة القاهرة، عين شمس أو بني سويف قسم ميكاترونكس. التكنولوجي خريج معهد تكنولوجي عالي أو كلية التكنولوجيا تعليم أو الكلية التكنولوجية. في النهاية قسم ميكاترونكس هو بوابتك لعالم الصناعات الذكية والتكنولوجيا الحديثة. لو نفسك تشتغل في مصانع أوتوماتيكية، شركات روبوتات، أو حتى تفتح مشروعك الخاص في مجال الأنظمة الذكية، الميكاترونكس هو الطريق. اشترك معنا لو حابب تعرف أكثر عن المجال، وشارك الفيديو مع حد ممكن يكون مهتم.